اليوم لو كان ناخذوا الساحه السياسيه بكلها، فما حاجات بوادر تخليكم تمنوا اللي الدستوريين بزالت عندهم حظوظ، خاصه كون الفتره مازالت قصيره بين ما تم اقصائهم معناها على خلفيه الصوره القديمه لما هي كانت عليه التجمع، وبين الاشيانس الكتورال الجديده اللي هي باش تكون الانتخابات. انا ما نحكيش على التجمع، انا نحكي على الدستوريين. واضح، لكن هم بيدهم الدستوريين اللي قدمنا يخلصوا الفاتوره نتاع التجمع. ولا التجمع هذا معناها حاجه طارئه خارقه للعاده، شيء غريبه، شيء معناها تستحقش حتى الذكر. فهمتني. فالمرجعيه هذه الدستوريه اللي نلاحظه الان هي رجوع المرجعيه البورقيبيه بقوه، يعني بقوة. علاش؟ لأن نظرا ما ثماش في النطاق الحداثي والنطاق العصري والنطاق الديمقراطي ما ثماش بديل واضح. فهمتني؟ ثماش بديل واضح. الشيء اللي عمله بورقيبة عمل أشياء اللي هي تستحق الذكر ويسجلها التاريخ، وما نظن ما يعرفوها الناس الكل. تكوين الدولة، تعصير إدارة، بناء مؤسسات الدولة، تعليم، الصحة، كل اللي عشناه. كذلك في الناحية الاجتماعية وستاتيو دي بيرسونيل ووضع المرأة والتعليم، هذا كله معناها من الأشياء اللي تذكر من غير شك. كل كماله لله. بورقيبة كان عنده أغلاط معروفة ونعرفوها. فهمني؟ أهمها أظن في نظري هي اللي وقت اللي معناها ما عادش قائم بالواعي كما يلزم، أنه أقحموه في الرئاسة مدى الحياة. هذا كانت العثرة الكبيرة، كانت غلطة الكبيرة. على كل حال اليوم تتصوروا كونه في غياب البدائل، كونه الناس فما راجعة للنزعة بورقيبية جديدة اللي جات في غياب البدائل، يعني الناس اللي ما قادش عندها حل، هل تتصوروا كونه التمشي البورقيبي قادر اليوم كونه يصلح ما معناها اللي فسد في 23 على الأقل إذا مش قادر يساهم في هذا. فهمتني؟ لأن المرجعيات الأخرى إذا كان تأخذ الأساس متاعها شنو مثلا في الحزب كل التقدم الاقتصادي، العدالة الاجتماعية، هذوما الأشياء الموجودة في الأحزاب الأخرى الموجودين، واللي هو معناها بدينا فيهم في بعد الاستقلال. سي طاهر بالخوج يقول اللي رجوع رموز بورقيبة للسياسة ماضية على الوقت. قلت له أنت غلط على طول الخط. فهمتني؟ هذا كان رأيه، كونه هو يقول عنده الحق فيها. يقول الناس اللي في عمرنا احنا، فهمتني، ما عادش نجموا نخدموا 18 و20 ساعة، ما عادش نجموا ندخلوا الميدان السياسي كيف ما كنا وقت الشباب. فهمتني؟ هذا صحيح. إنما احنا أشخاص والحركة والمرجعية شيء آخر. اللي هو معناه ما يذوبش يا أخي الإسلام صار له قرون مشى راح ما يجيش التفكير يقعد يدوم الفكر. يعني الاستفادة من رمزية مساهمتكم في الدولة، في بناء الدولة مع الزعيم بورقيبة لبناء شيء يمكن يقرب للتوجه هذاك. احنا نجم نساعدوا ونجم نقربوا الناس لبعضهم، نجم ننصحوهم. فهمتني؟ هذا اللي يعني نجم نعمله. انما كونه في معناها المساهمه اليوميه في الحياه السياسيه تستدعى الشبان، الجيل الجديد يلزم يشوف اندراء اللي قام به بورقيبة في بناء الدولة وبناء المجتمع ودور المرأة. اندراء هذا يعجبهم ولا ما يعجبهمش. في هذا الإطار كيفاش تقيم الفترة متاع السي باجي قايد السبسي؟ الفترة كان نعتبرها هامة جدا، لأن اللي يلوموا على الدستوريين باجي قايد السبسي دستوري وكذلك، فهمتني، وواكب المسيرة البورقيبية. معناها المهم هو كونه بعد 14 أكتوبر ما نظنش ترشح غيره هو لقيام بالمأمورية هذيك الصعبة بعد الثورة. ما سمعتش به ثم مرشح آخر، فكانت له القوة الكافية والزعيمة باش يأخذ زمام الأمور في الأشهر صعبة. لم الحزب هذا ولا ذاك لا واحد تقدم وقال أنا قادر باش نقود
الفترة اللي هي بعد الثورة بعد 14 هي كانت فترة من أصعب ما يكون، من أصعب الشيء من غير شك. هو ما هوش معناها معصوم من الأغلاط كيف الناس الكل، فهمتني، لكن المهم هو كونه نجح في الفترة هذه، وصارت الانتخابات اللي كانت الناس الكل تحب الانتخابات هذه، وخاصة وأن الثورة ما شارك فيها حد من الأحزاب القائمة الذات، لا من اليمين ولا من اليسار. ما كانت ثورة معناها الشبابية، كانت ثورة ضد الظلم، ضد الكرامة، التشغيل، خاصة للتشغيل من الجهات المحرومة بالخاص، تونجيو في الجانب الاقتصادي من الحديث معك. لكن التعليق بسيط على المبادرة متاع سي الباشي الأخرى اللي شافوا فيها خاصة السلطة كانت في نفس الاتجاه.